عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم، غندير لكم الحشوه ديال البطبوط. عندي هنا la dinde، عندي هنا بصله، خيزوه محكوكه، شوية القزبر والمعدنوس، الزيتون بلا عظام الكحل. عندي هنا البطبوط، انا اصلا مطيباه مصايباه وكل شيء، وانتم راه عارفين الطريقة ديالته. ان شاء الله الا بغيتو نوريكم العجينة ديالو والطريقة ديالته نوريها لكم. عندي هنا العطريه، الزيت. ان شاء الله باذن الله غادي ندير دابا البصله، نديرها في المقله تشحر مزيان باش نلوح عليها ان شاء الله خيزو. ندير دابا البصله، بسم الله. غادي نشعل عليها البوطه. غادي ندير الزيت، ندير شوية زيت لوسيور، شوية زيت العود، بسم الله. ندير دابا العطريه، بسم الله. ندير شوية ديال الخرقوم، هي شوية، ما غاديش نكثر فيها العطريه. شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، شوية ديال البابريكا التحميره، ملحة، بسم الله. غادي نحرك. ندير المعدنوس القزبر، غادي نخلي دابا البصله تشحر مزيان وتطلق مزيان باش تذوب. نديرو لها ان شاء الله، نزيدو عليها خيزو، نزيدو عليها خيزو، نزيدو عليها الزيتون ولا dinde ديالنا اللي غسلناه مزيان بالخل والسكينجبير. ها هو غسلتو عاود قطعتو صغير، اصلا حيت جبتو لنا ديال القطبان، جبتو وغسلتو مزيان بالسكينجبير والخل، غسلتو مزيان. عندي هنايا خيزوه محكوكه وحده، هنايا الزيتون كحل بلا عظام، وهنايا ان شاء الله عندي البطبوط. ها هو هانتوما شفتوا كي داير، ها هو ما مدقس ما والو. ايوا ان شاء الله نرجعوا باش نديروا خيزو. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا البصله حطها مزيان. صافي نخليوها تتشحر مزيان ونرجعو نلوحو خيزو. نطلعو على البصله، ها هي بدات تتشحر، غادي ندير خيزو، بسم الله. ملي كان عندكم خيزو، الفلفله، ال courgette، اي حاجة كاينه عندكم ديروها. ما توفرش عندي اليوم الفلفله، توفر عندي اليوم غير خيزو هو اللي درتو. اي حاجة توفرات عندكم في الدار ديروها. نغطي عليه دابا، نخليه على خاطرو. طلعوا على دابا على الحشوه، هانتوما شفتوا بدات كطيح كدوب البصله، خيزو تا هو بدا كيطيب. غادي نلوح دابا la dinde، بسم الله. ها درتو كامل، هانتوما درتو كله. صافي خلي دابا حتى يطيب مزيان وندير ليه الزيتون الكحل ان شاء الله. وغادي نهز شوية من الفرماج حمر من الموتزاريلا، غادي نديرو حتى هو. هانتوما الاخوات، شتي راه طلق la sauce بوحديتو، راه ما درت فيه لا ما لا والو. هانتوما غادي نخليه مزيان حتى يشرب مزيان. شوفوا la dinde واش طاب، ها هو طاب la dinde صافي، لكن غنخليه حتى ينشف من هاد la sauce اللي فيه، ديك الساعة نزيدو عليه الفرماج. بلاتي باقي شويه، نزيدها شوية يطيب صافي، نديرو ليه الفرماج ونديرو ليه ان شاء الله الزيتون. نعملو غنبقى هكا ان شاء الله تنعمر كلشي ونوريكم النهاية ديالو. هانتوما الاخوات، انا شفتوني عمرت البطبوط كامل، ها هو. دابا غادي ندير هذيك ديال نجيب ديال البانيني نديرها تسخن باش ان شاء الله نحمرهم فيها. هانتوما الاخوات، انا درتها في l'appareil ديال البانيني، درت انا هذا ديال الزبدة باش ما تخسرش ليا البانيني. بسم الله، غادي نسد عليها دابا نخليهم يتحمروا ونرجعوا ان شاء الله نشوفوهم كي جاو. هانتوما الاخوات، هما شفتوا بداو كيتحمروا. papier cuisson اللي درت ليهم باش ما تهبطش ليا داك ليدا من l'appareil ديال البانيني. دابا ان شاء الله غادي نكمل هكا ونحطهم في الطبسي ان شاء الله ونوريكم كي جا الطبق النهائي. هانتوما الاخوات، علاش ندير papier cuisson؟ باش ما حيت l'appareil الا مشات طاح فيها هاد الفرن هذا داكشي غادي تخسر لكم. هانتوما ها هما انا فين حطيتهم، ها هما. نكمل ان شاء الله ونرجع معكم. كنتمنى ان شاء الله ان الاعجاب ديالكم. بطبوط ها هو راه حمرته في l'appareil ديال البانيني، ما درتوش نيشان في البانيني، درت عليه papier cuisson باش ما تخسرش البانيني، باش تبقى واصلا باش يبقاو مقرملين زوينين وما يلصقوش. كنتمنى ان شاء الله ان الاعجاب ديالكم، كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وبصحه فطوركم ورمضان كريم.